كوب حليب دافي، كوب ماء دافي، كوب زيت نباتي، كوب لبن، ملعقة كبيرة سكر. حركون. عندنا ظرف خميرة 8 جرام، 7 جرام، وبنحط نص ظرف، يعني ظرف ونص. حركون. كوبين طحين، نحط كوبين طحين وبنحرك. ظرف baking powder اللي هو 16 جرام. بنتركها شي ربع ساعة. طبعا هلا بنغطيها. هلا عندي هون بابريكا، بندورة، بصل. طبعا البابريكا بدنا اياها ملونة. هلا فرمنا البابريكا. عندي كيلو لحمة ناعمة، 30% مدهنة. عندي هون فلفل، نص معلقة فلفل، وعندي نص معلقة فلفل أحمر. وهلا بندعكم. نحط لها دبس رمان، اختياري هي على حسب رغبتكم انتو. شوي بالسيخ. هلا هيك خلصنا. طبعا حطينا بندورة معهم كمان. بترك اللحمة شي ساعة، غطيها هيك على جنب، أو البراد حطوها. تعالوا هلا نشتغل بالعجينة. شفتوا العجينة كيف اختمرت؟ حتى العجينة تمسك معنا. هلا بنضيف شوي شوي وبنخرك على مهلنا مشان الطحين أو الدقيق ما يطيب. ننزل شوي شوي. عنا رشة ملح. هلا بنضل نحركها لحتى تعطينا عجينة متماسكة وطرية بنفس الوقت، ما بدنا نكتر طحين كتير. مثل ما انتم شايفين العجينة الطرية، بس تعطيني هذا القوام تمام العجينة. حتى ما تلزق بالطاسة أبدا، حتى بالإيد. شوفوا هلا بدي بخ زيت. هلا بدي احطها هون وبخ على وشها شوية زيت. هلا بغطيها، اتركها شي ساعة. هلا تقريبا حوالي ساعة. هلا بنكشف عليها. ما انتم شايفين العجينة؟ ليكو. شو بنساوي هلا؟ بندهن ايدينا، بخ زيت على ايدينا هيك شوي. شوفوا العجينة روعة. شوفوا العجينة. هلا عندي علب، أنا هيك جايب علب. هلا بنرش بالعلبة. طبعا انتو بتكبروها وتصغروها على حسب رغبتكم. هلا بنغطيها ونتركها على جنب. طحين هيك كملنا ثاني. هلا بنغطيها هيك، صار عندي اثنين. هدول حافظات كتير مناح للعجين. هيك هلا نتركهم يختمروا، نغطيهم ونتركهم يختمروا ونكمل الباقي. هيك بعد ما خلصت الكمية كلها مثل ما انتم شايفين عملت تصفيحة كمان. هلا بنجيب بيضة، نضيف حليب، ونضيف معلقتين خل صغار. هلا بنشرح العجينة مثل ما انتم شايفينها بهي الطريقة. بندهنها بالحليب والبيض. عندي سمسم بنرش عليها سمسم، رش عليها سمسم. بنكون مشغلين الفرن على درجة حرارة 250 من فوق ومن تحت. هون بنضيف عليها الجبنة الموتزاريلا، بنحطها بالفرن. وهلا بعد ما دخلت على الفرن بنحطها اقل شي ربع ساعة، انتبهوا عليها. وهي العجينة ظريفة. بتمنى الفيديو لو عجبكم لا تنسوني من الاشتراك بالقناة والضغط على زر الجرس والاعجاب. ربي يحفظكم ان شاء الله ويكرمكم.